أيه صلى الله عليه وسلم. أما زاي شرائن قرتي زيودي زربي زرا جالتو أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي سيدان نجيم طوافك قرتي طواف نياتي قرتي طواف دو بالبيت من ربي دين وسعيك جي قابو نقبو ہے وسعيك أما قرتي سخسقون بين الصفا والمروة جدو صفا مروة يكفي كسيف گیا لحج کی کرتے حجی خیتیف و عمرت کی کرتے عمرہ خیتیف کرتے سیف گیا حدیث مسلم تو دیز قال لها عائشہ دانی جے پھر راچ قبدے آسوئی تھی طوافو کی بالبیتی طوافنی اتی طوافو کی طوافنی اتی گوتو من ربی تین جچو طوافو کی مودون أتي من ربي تي مودو طوافو كافتي تي إضافة قدون من إضافة المصدر إلى فاعله إيغا كافت مخناتو طوافا قد آميرين اسم كافي خنا غيز جرو دا طوافو كي بالبيت طوافو كي ججون طوافو كافتي إضافة قدون دميرتي إضافة قدون من إضافة المصدر إلى فاعله مصدر غرا فاعلا اضافه غدود طوافك طوافني اتي طواف تججو اسمات طوافا ميرين بالبيت يجو من ربي دين وسعيك كوني سكسما سخسخون اتي سخسختو بين الصفا والمروه جدو صفا في مروه يكفيك جچو دامتي يكفيك انو اتحاف كنجا مال فقيين يكفيك خجون جرو أكستو كبقى عائشة دبتشا جرامتي يكفيني كي سيفيا عائشة لحجك حجي أتي حجتو وعمرتك عمراتي قوتو جتو كي جتو رمالي كاد آمتي رواه مسلم حديث مسلم تو ديز ونأخذ من الحديث حديث كمال الرافد أن القارن يكفيه لحجه وعمرته طواف واحد حديث تكوان الرافد أنه نمتك قارن إسافني غيا حج إساتيف عمرة إساتيف طواف تكوك غيا وسعي واحد سعي تكوك غيا وهذا قول الجمهور خنجت ما بر علماء من أهل العلم منهم مالك فا شافعي فا إمام أحمد فا إسحاق بن راوهي فا جرخناتو الرجرا يجو نمتچ قارين دا هغاني في حجي في عمره ولي ندته طوافني بيتي دان طوافو tokkuma gaaf tokko jechuun torbanu masanii ga'e jechuu torba khobatti hajjiif godhee torba khobatti umraadhaaf hin godhu jechuu akki jumuurri irra jiru kana warri jumuuran ta'inoo akkam jaan hajjiifis khobaa godheeti umraafis khobaa godhaa akkas jaan kanuma jumuurri irra jiru kana qabannaa jechuu haazaa qawlul jumhuuri min ahlil ilmi minhum maalikun washaafi'iyyu wa ahmadu wa ishaaqu jechuu درجان حديثا صحيح رواه مسلم ايه يي مال جدا مال دربنان رقامو گویا ایدا بورتولی تک دربتا گویا ایدتی آنو سدینو دربتا گویا ماز ایام تشریق کلمه سارا سدینو دربتا گویا سدی سارا تی سدینو دربتا یونی فی الا گویا سدی من بلوغ فدوته یون کانو مو یو خجر جروتا تی گویا خود لمه سارا خنا خاراتیس دربته خبروتیس دربته ادو ادو نستن سے نبا جچو دبره ديم سوسوس أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي
انجينه مرة تربان كيزتي انجينه الذي مران تربان زنو غردي آفاد غردي توافي فادا دايزي غيزتي غردي خقوده حديث جرشنني وديس إلا الترمذي وساه الحاكم وحاكم النساء لم يرمل إرجمان إنجين في السبع جتون مرات تربان كيزتي أي في 7 مرات مرات تربان كيزتي يجو علي تناتو بدل من المضاف إليه مرات تربان كيزتي إنجين الذي مران تربان سنو أفاد فيه أي طاف فيها طواف الإفادة يجو طواف إفادة خيست خقود رواه الخمسة حديث جرشنانيتو وديزه تنبيه الحديث لم يخرجه الإمام أحمد في مسنده فلعله سبق قلم من الحافظ رواه الخمسة كزيني فيجي حديث خنا جرشنانيتو وديزه كزيني فيجي أحمديس كيس جراميرين خمسة رججون نورين من عداهما جيمي نما بخاري مسلم مليجرو نمني بخاري مسلم مليجرو أحمد أبي داود ترمذي نسائي ابن ماجه جرشنانيتو 5 جامع ميرين جرشنانيتو 5 جامع رواه الخمسة كزيني فيجو إمام أحمد سوديس جتشو إسات تنبيه جلا الحديث حديث غنا لم يخرجه الإمام أحمد في مسنده إمام أحمد مسند إساق الدين وديزنه فلعله تونولو سبق قلم من الحافظ سبق قلم ندو غغره حافظ ابن حجر نمامي نينيس ايغا نمامي دي رواه الخمسة جچو خنا ندو غغره الا الترمذي ملي رواه الخمسة كزيني فيجي ترمذي نس خيسه جره الا الترمذي يگزه جه خيسا بازه رواه الخمسة دان خيسه جره الا الترمذي يادان الرابازه چودا وصاح الحاكم حاكمين حديث تچني صحاح درجان حديثا صحيح وناخذ من الحديث حديث كمال الرافد أن الرمل كيجي سخسخون سانكا وقات طواف غدن لا يكون إلا في طواف القدوم طواف قدوما خيست ملين أرجمو كما تقدم كزيد بريجردي ولا يكون في طواف الإفادة كما هو نص الحديث طواف إفادة ونو نسي نديسا خانو مغن يجودا طواف إفادة خيست سخسخون سنين أرجمو يجو سخسخسسن وغسد سخسخون سن إيست أرجما جنا طواف قدوما خيست أرجما درجان نديسا سيا دبري أيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الظهر غرد زورين صلاة والعصر صلاة عصري تزني صلاة مغربا في شاهداز ثم رقد يغنى غرد شلم جه شلمي تكا بوثات الرجاسن الدي ثم ركب يغنى غرد نيابد إلى البيت غر بيت رافطاف بي سيدان طوافني قد حديث بخاري تو ديزه صلى الظهر ارجمان صلاة الزورين صلاة صلاة عصري دا مغربا في شاهداز ني صلاة ثم رقد ايغنا غردي بكتكت جچو دامتيغا زوري داز جمي غدي ثم مغربا في شاهداز جمي غدي ثم رقد شلم جي رقدتن شلمي تكا بالمحسب بوثات الرچاسن شلم جي ثم ركب الى البيت غر بيت دا فطاف بي إساني طواف قد رواه البخاري حديث بخاري وديس ونأخذ من الحديث حديث كمال نوخن النزول بالمحسب بعد الحج إيغا حج قدن بودا سنة فعلية لا واجبة سنة فعلية واجبة متججو نوخن وعن عائشة رضي الله عنها أيه أنها عائشة لم تكن انتانه تفعل ذلك غرده خنا خدلي دندان غرده اي النزول غرده ذلك خنا فسر اجر تقبتو خنا بلابتاي بوتا ابتاي وتقول غرده نجدي انما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم بوتا سنرغمان خني قبته لانه كان ارغمان نتيفي لانه شاني بوتان سنته في منزلا بوتا اسمع غرده لافا لخروجي غرده بو إسات من مكة راجعا إلى المدينة كزي غر مدينة ديبو رواه مسلم حديث مسلم تو ديزيا
أنها عائشة لم تكن تفعل ذلك قبطو خنا خدلي دنتان أي نزول ذلك خنا فسر أي نزول قبطو خنا بالأبطاء بوتات الرجازن وتقول نجد عائشة إنما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان خني قبط لأنه بوتان زني شاني بوتان زن كان ندي منزلا أسمح أي أسهل بوتا لافا لخروجه من مكة راجعا إلى المدينة بو إساتي مكة راوغا غرا مدينة دي بيو رواه مسلم حديث مسلم تو ديس ونأخذ من الحديث حديث دي كمال الرافدنا النزول بالمحسب ليست سنة بوتا غردي محسب سنبلون سنة دامتي تعبدية سنة تعبدية دامتي بل هو فعل اتفاقي دلقا غردي اتفاقي جتون دلقا غردي قصدي ملت تاتي جتو قصدي دام ملت أدوتو مديمو دردبيتو مچگتاو اي بلا قصدي جتو دلقا دا اتفاقي دا بسبب سهولة الطريق سببا لافنا خرادات بججة لكن المسألة خلافية مسألة خلافية بكسن قبطون سنة دمو سنة متي مسألة خلافية فذهب الخلفاء الراشدون وجمهور العلماء إلى أنه سنة إن تيسر ذلك يو بكسن قبطون خيساف لافته خلفاء الراشدين منجستوان أفران إرجمان رابكبوان أكسمت جمهور العلماء دادي سنة دا جتشور رجرانية درجان ديسا مسلمي وعن عباد رضي الله عنهما قال أيه أمر الناس أمني قرتيني أججمه أن يكون آخر عهدهم قرتي تودت آخر قرتي زمن إساني بالبيت بيتي رتي إلا أنه خفف قرتيني أفلي فمن مليان لا إدي عيدار رأين تلو الدين التجر ترى متفق عليه حديث بخاري مسلم توديس أمر الناس أمني أججمن خأججم صحابة خأجج إرجمار أن يكون آخر عهدهم آخر زمن إساني بالبيت بيتي رتي طواف وداع جتو إلا أنه خفف قروني أفلي فمن مليها عيدار متفق عليه حديث بخاري مسلم توديس عيدار راني أفلي فمن ملي ونأخذ من الحديث وجوب طواف الوداع طوافني وداع واجب جتو حديث تكرار كنا طوافني وداع غردي وجوب الناج خيز لكاو من باب التسامح اللي جان إذا فرغ الحاج من المناسك حاج نقارا وته مناسك الرا درقما يا طوافني وداع جتو نوم هندقا نوم مكة دك هندقا بجنة وهذا قول جمهور العلماء كوني جتشا غردي جمهور العلماء داتي وإذا نأخذ من الحديث حديث تجمع مال رافضنا سقوط طواف الوداع عن الحائض طوافني وداع انتلوه الدين تجر تراخ فجت حديث تكرار كنا حديث متفق عليه وعن ابن الزبير رضي الله عنهما قال نجي قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اركمان نجي صلاة في مسجدي صلاة نغرتي مسجد غيا خيزت غرتي صلاة مو مسجد غيا غنا خيزت صلاة ني صلاة وغرتي أفضل أي أكثر ثوابا ثوابت هدودا ألف صلاة صلاة غرتي خمر غرتي ثواب صلاة خمر ثواب صلاة خمر فيما سواه مسجد برا خيزت خطير إلا المسجد الحرام صلاة مسجد الحرام خيزت ملي صلاة في المسجد وصلاة غرتي صلاة خنو صلاة مسجد الحرام خيزت غرتي ته أفضل غرتي أفضل أي أكثر ثوابا ثوابت هدودا صلاة من صلاة الرغرتي في مسجدي هذا مسجد خيا خنا خيزت الره مئة صلاة صلاة دبتكان رواه أحمد حديث إمام محمد يوديز وصاو ابن إبان غرتي النساء صلاة في مسجدي هذا صلاة صلاني في مسجدي هذا مسجد خيا خنا خيزت صلاة أمتو أفضل جتون أي أكثر ثوابا ثوابت تهدود من ألف صلاة صلاة خمرة جتون ثواب صلاة خمرة ثواب صلاة خمرة فيما سواه
مسجد براخي صلاة قردي مسجد صواب صلاة خما فيما سواه مسجد براخي ستهرجو صواب صلاة خما مسجد براخي ستهر صواب صلاة خما مسجد براخي ستهر إلا المسجد الحرام صلاة مسجد الحرام كيزته ملي وصلاة خنو صلاة مسجد الحرام كيزته أفضل أكثر ثوابا من صلاة مسجد غيا كيزته مالين بمئة صلاة إبتك كان جدودا الرجالة رواه أحمد وصاحب ابن إبانا درجان حديث صحيح ونأخذ من الحديث حديث جمال رافض أن فضل الصلاة عالمية صلاة في مسجدي مكة والمدينة مسجد لمان عالمية قرتي صلاة أبو مسجد مكة مدينة خيزت لكن أن المضاعفة في المدينة مختصة بالمسجد النبوي دجا قدامون كني مسجد نبي دات مختصة مدينة دات مسجد النبوي مختصة مسجد غردي مدينات غردي مختصة لا لكل المدينة لقوله صلى الله عليه وسلم في مسجدي هذا كنو ارغما مسجد خيخنا خيست جيميرين إشارة قده وأما بالنسبة للمسجد الحرامي تو ففي ثلاثة أقوال جچ سديتو خيسجرا مسجد الحرامي وانا رمته هندمو مسجد حرم خيزت ارغم هندمو مو مسجد مكة توكچسني مو منفاجي وان جامو جچودا جچ سديتو خيسجرا الاول ان المضاعفة لكل ما هو داخل حدود الحرم دچا قدمون كني شوفا غردي وان حرم خيس جروتي فيها وان حرم خيزت ارغم جچودا بوتا حرم خيزت ارغمتون دافي والقول الثاني جچ درا اكنا مسجد الحرام قفامتي بوتا سنون دافيدا والقول الثاني جچ لميسادا ان الفضل خاص بالكعبة والمسجد حولها كعبة في مسجدنا نو كعبة دازن دون البيوت منين ادوافو وغيرها من اجزاء الحرم بوتا منين انتهين ماز دجيله حرم را ادوافتو سنون داد قول لمدا منين اسفدته والقول الثالث جچ سدي زادا ان المضاعفه دچا قدمون كن خاصة خاصيدا بمكة مكة خاصيدا بمكة فقط مكة خاصيدا دون بقية الحرم حرمني أدوافو والذي يظهر من هذا إني ملة خنرا والله أعلم ربي وبده هو القول الأول لقوة دليله جتش دراسني جتش درا خمتا جنان جتش غردي جلقباسني دچا قدمون لكل ما هو داخل حدود الحرم خجوزا ججو وان داخل حرما خيست ارغمو مسجدن حرما خيست ارغمو هندافو دچا قدمون نما ارغما جچو داتو ربريدا دا مسجدن حرما خيست ارغمو هندافو ججو يو خمكا غا جماعة فادان الرقودة ملي اكسي جچو دا هنداو نما قبطة جچو دا درجان ديسا سيئا